شادي نقول لك، عندنا موضوع ديال الماسخه اللي ولات كتصور طوموبيل ناديه، وعندنا موضوع الياس المالكي اللي خدا الحبس البديل، وعندنا الموضوع ديال مسخوط الله ومسخوط الارحام ومسخوط ميمتها اللي شبر وربعه لي الصابع ما بيناتها وما كتمشيش تزورها. شيخ اعمى كيتفتف غير في الحيوط باش يبول، وكاين الساعة اللي كيطلقها في بلاصتو وما رحماتو ما شفعت فيه. الياس المالكي حنا ماشي ضد القضاء، وحنا ديك الانسان اللي هان رجال الطاكسيات وهان بعض البلايص اللي ما حنا ما نقدوش نعرفوا احسن من القضاء. مهما عطاه 10 شهور الا عارف علاش عطاها له. الياس المالكي خدا 10 شهور و20,000 درهم غرامة. الياس المالكي خدا 10 شهور مع منفذه مع الحبس البديل. الحبس البديل اللي تعطاه وعطاه واحد الدستور وخرجوا سيدنا. الحبس البديل حتى هو حبس كيكون بنادم ما عايش الحرية ديالو، يقدر يشريه ويكون مستقل، يقدر يخدم واحد العدد السوايع، واحد العمل اللي كيكون شاق، يا اما يشطب الزناقي، يا اما بزاف د الحوايج، بزاف ديال هادو كيتندر الحبس البديل. الحبس البديل حتى هو حبس، وحبس صعيبة، لان خصك تبوانتي، خصك اي حاجة قلتيها محسوبة عليك، بزاف ديال الحوايج، ماشي بحال ملي كتكون عندهم كيكونوا هما مكلفين بك. المهم الياس المالكي خدا هاد العقوبة هادي ديالو، كنتمناو من الاستاذ الصوفي ما ينساش الوعد اللي موعدنا. رقيه اللي زغات هي وتريكتها، والاستاذ الصوفي كنتمناوه راه كان كيقولنا ومن يدور في فلكها، ما ينساش مخنونه وما ينساش النابته ومنعيش اللي خرج وبهدل بالمراة المغربية. الاستاذ الصوفي حنا عندنا فيه واحد الثقة كبيرة، لانه كلمة وكلمته ثقيلة. خوتي خواتاتي، هاد السيدة هادي غادي تبقاو معايا من الاول حتى للتالي، وغادي تشوفوا الفيديو اللي دارت، ماشي les questions de vidéo، les questions ديال اللي سميتها بدويه، اللي سميتها بدويه وكدير لنا ال miniature ديال الكانون وكطيب في السطح او في الارض او في باركو او حتى هذا ماشي عيب. حنا ليس ضد المحتوى كيف ما بغا يكون، ولكن ملي كتخرج ما كتخرجش كمولات الروتين اليومي، كتخرج بالكلاشات. قالت لك كيقولوا علاش كنطيب في السطح، يعني كتبع وكتشوف. قالت لك هي دي تطيب فوق السطيحه حدا البارابورات. واش هذا محتوى ويتسبيراو منه الناس؟ منين نطلعوا نطيبوا في السطيحه اللي كيلوحوا لها الدراري الصغار غير الصبابط، لاي كارثة داروها كيلوحوها فوق السطيحه. منين تقول لك انا غادي نطلع نطيب في ديك الجبل، الجبل سهل عليك طيبي انت في الطبيعة وفي واحد الجو هائل، انت تقدي له. انت الحمد لله اللي انت غير من ملايتك، انت درتي كي عيشه منشورة، جالسة كي القمله عايشه في ريوس المشاهدين وفي ريوس الجالية. تحية لهم خوتي خواتاتي. هاد السيدة هادي انا ما كنتقدهاش على زعلوك اللي طيبت، انا كننتقدها على التكرفيصه اللي تكرفصت على زعلوك، على التكرفيصه اللي تكرفصت على ديك الدنجال، على الخرجه اللي خرجت على ديك مطيشه. خصكم هادي تخليكم معايا في الفيديو، وراني بينت لكم كلشي بالصور في وسط الفيديو. خوتي بنتها الطايغه بيتا مية منا فايقه، بنتها الطايغه كتصور راجلها دايز محدا دار مو ما داخلش باش الناس ينتقدوهم. بنتها الطايغه كتطلع وكتشد الطوموبيل ديال ناديه باش تزيد تجبد المشاكل. خوتي خواتاتي خليكم في الفيديو ديالي من الاول حتى للتالي الا قديتو باش تفهموا الموضوع. ما نديروش فلا تقربوا الصلاة ونبقاو ساكتين. الله يسهل عليكم، راه فلا تقربوا الصلاة وانتم سكارى، يعني واسمح لي على اللفظ الا كانت خرجت من عندي عوجه. نخنوخ جالس كيضرب بالمعاني وكلام كبير كيتقال في الفيديو وكيبغي زعما راه كيضحك، راه كلام الحالة قبول. عرفتي باش تكون مقبول خصك تكون معري على كتافك ومعري على دراعك وغادي في واحد الطريق، اللي كتشرف الناس وكتشرف المغاربة. انت الدرع ما عندكش، انت الدرع ما عندكش، وكحب الله كحب الله تبعد من ديك جوج قنوات. بناتها كيعرفوا يصوروها الصغارات، راجلها كيعرف يصورها، المونتاج يتندار في الليل وغدا يتحط الفيديو. انت وليتي يا بارد الكتاف، عايش على ظهر العيالات وما عندك ساس، عايش على ظهر العيالات باش كتمص الدم ديال الجالية والمغربيات. ما فهمتكش واش انت راجل ولا شنو انت. كنسمى عطيتي انت الصداق بعدا اللي دارت لك لالاك عيشه la vérité الماكله، عطيتي انت بعدا الصداق اللي لالاك عيشه la vérité اللي كملت لك باش رديتي مرتك، عطيتي انت الصداق. نزيدك ولا بركة ولا نخلي تتكمل لك عيشه la vérité. خوتي خواتاتي تبعوا الفيديو معنا، غادي ندخل في صلب الموضوع ومرحبا بكم. دايرة فيديو في الكانون قال لك سميتها العروبية. شوفوا اخوتي الفيديو في الكانون ومتبعانا وكتسمع الاراء ديالنا وكتعرفنا شنو كنقولوا، وقالت لك هي بلا انها اللي ساعفها يحماق. قال لك كتضحك الضحك، كنعرف ضحكتها انا الكذوب. علاش كطيبي في السطح؟ شتي هاد الخطرة اللي غنطيب، قالوا لي علاش كطيبي في السطح؟ هاد الخطرة غنطيب في الدرجة اللي كتدخل للزنقه. وهي دوجهك، سمعتوا؟ هي دوجهك. انا شوفوا انا عايش جوال، راني يا امي انت غريب ما عندي دلال، راني يا امي انت غريب عايش جوال، ما عندي لا خي لا حبيب لا من يبرد القليب. والنيت راه ما عندك لا طاسيله لا فاصلة، هذه ماشي كذوب. الطاسيله والفاصله ما عندكش، كانت عندك الطاسيله والفاصله كان عندك علاش كتحشمي؟ كسولتي فمك. انا طيب في ذاك الجبل راني ماشي بدويه. حزي عليا اش من جبل طيبي فيه. هذاك فوق البارابول. اسمع الاخر البانابون غادي طيبي، الاخر قال لها غادي طيبي فوق، غادي طيبي فوق البان. يا ويلي ما تمشيش تخويني فيك، دوزتي 300 مليون ولا 600 مليون ولا 700 مليون ولا مليار ونيفك ما قديتيش تخوي. غادي طيبي فوق البانابون، غطيبي فوق البانابون، البانابون. انت اللي علمتيني l'amour، واه واه الحكاية في البانابور، واه واه l'amour طاح عليك حبيبي. شنو هذاك الويل؟ وشنو ديك الهضرة؟ وشنو ديك الكحله؟ وشنو ديك السحله ديالك؟ وشنو ديك الويل ديالك؟ وشنو ديك الطريقة باش كتكلم؟ يعني طيبي فوق البانابون. الله يستر. على البارابورات كملت. خوتي خواتاتي كملت، ضحكتينا، قتلتينا بالضحك. واختكم كدير غير الاخر قال لها نصرا عظيمة، نصرا عظيمة. هي قديمة وفي نفس الوقت جديدة. دخلتي عليها تعديلات. هي قديمة في الوقت جديدة. غنزيد عليها، غنضيف عليها شي نقاط. هذا البرنجان عمري ما سمعت الدرنجال، الدرنجال عمركم سمعتوا الدرنجال؟ الباذنجان، الدنجال، الزعلوك، شنو 20 يوم وليت حيت ما كطيبيش غير مجبده عليها عندها 20 يوم. غندخلها في هذا الوصف هذا. دابا راه بالعاني كتقول هكا باش الناس زعما ينتقدوها. ما يمكنليش غير اللحم اللحم. سمعوني انا راه كنعرفها مزيان. بغينا ندوزو عاود الخضر. انا راني كنعرفها مزيان مزيان. المهم ما عندهم ما يعرفوا الناس في الطياب ديالك. انا كنعرفها هاد الفلفله راه عندها 20 يوم باش الناس يقولوا لها الخانزه المعفونه الدايرة، وراكي خانزه ومعفونه وما كطيبيش وغير مكسله على ظهرك بحال اللي تقولي مهرسه من كعزوزك من سنسولك. الله يتبقى يستر. واخا كنتي عاد ولدتي والده بالغراز وداروا لك ديك الشوكة ديال الظهر، كراكي كتقعدي وتنقزي وتجي هنا وتطيري ليه. انت حدك درتي ديك ال cape ديال ديك الحلاسه على كتافك ديال البغال، هذاك ماشي cape، هذاك حلاسه ديال البغال. ايوا قلتي نوض كمل. يزعلكم كاين اللي تي الاخر قال لا وراك كدير تصوب في السيوميله، كاين اللي تيشويه فوق البوطه. حيت انا كنت من الناس اللي كيفوروه، وملي كنت في العروبية كنت كنديرو في الفران د العواد، كندفعو مع الخبز كنرد عليه الجمر، ملي كيطيب كنزعلكم. ولاني دابا وراتنا شي حاجة اللي ما كايناش. ماشي حنا كنصور بنتي، هذه وصفه خاصة. راه كتصور، راه كتعطينا المحتوى. لا تفوروه لا تسلقوه. هي عاد ما تتعرفت هذه القضية هذه. direct. هذه هي عاد ما تتعرفتها، ناضت ديرها لنا. قال لها راجلها اللي ماشي راجل، الراجل اللي ماشي راجل، قال لها كتصوب السميله. التعديلات اللي غتزيدي عليه. انا غنوريك. اسمع الاخر، التعديلات اللي هتزيدي عليه. من تعديلات الله اعلم. هاد الزعلوك راه. زعلوك راه محبوب، كيتضاف مع الشلايض، كيتضاف مع اللحم، كيتضاف مع في الفرح، في الطبيصلات، في القاعات كيسربيو هذا. هذا ديالك انت، هذاك ديالك كيتسربى غير في القاعة ديال الطواليط. ما تسهلوش شيء. لا تسهلوا شيء. للياتك كيعطيو المحتوى المسقد. وجدي راسك، الياس المالكي هو تفك. وجدي راسك انت واش هادي تفكي، سمعتيني؟ وجدي راسك انت واش هادي تفكي. خوتي خواتاتي، بالنسبة لالياس المالكي، قبل ما هادي نكمل مع هاد المرونه، الياس المالكي خدا 10 شهور منفذه مع الحبس البديل. الحبس البديل واش يعطيوه ديك السوايع يخدمهم في الزنقه؟ واش هادي يخلص الحبس ديالو؟ واش الحبس البديل كاين؟ المهم هذا قانون ديال سيدنا اللي خرج هذا الدستور هذا الحبس البديل، وتا هو زوين لبعض الناس اللي كيكونوا يعني مسكين غير يكتب عليه الله المكتاب. بزاف د الناس كيكون غير يكتب عليهم الله المكتاب. شوف الظروف اللي كتجعل الحبس البديل. قال لك ما تعطاش في جميع الجرائم، تعطى غير بعض الجرائم اللي تعطى فيهم الحبس البديل. هذه حاجة حتى هي زوينة بزاف. المهم نكملوا وعاد جات راه كتنشط الصبين. وهي مطويه على كرسي، كتنوض من الجبال مطويه على كرسي. قالت له شدها من اللور، هذيك الشده ديال من اللور، قسما بالله الا بالعاني. ما قالتلاش دوري سلمي على الناس. هو مع هو راكم عارفين الديوتي، الديوتي شدها ساعة غير الناس عاقوا بهم، ما بقاوش داينها فيهم. الفيديو جايب في 3 سوايع 8000 زعلوك. اجيو تشوفوا زعلوك، 3 سوايع 8000، القناة 400000. هادو قلت واحد الفلفلات كانوا. كانوا، ها انتم سمعوا. المهم السعايه كاينه حيت الادسنس ما دخلش، الادسنس ما دخلش، هي راه عندها غير خصها ضروري تكحز شوية عليا هكا كماتها، تكحز عليا كماتها. المهم خصها ضروري خصها تنق وتبكي وتنوح. وتشوف خشبه ديال التقطع ما عندها، شو كتقطع على ميكا. شوفوا الطبلة اللي كتقطع عليها، شوف الطبلة ديال ميكا جالسة كتشلط. باش تعرفوا ما كيضربوش تماره في الفلوس، تماره ما كيضربوهاش في الفلوس، دعوني الله ما كيضربوا تماره في الفلوس، لهذا هما دايرين هكا. شوف فوق الطبلة ديال ميكا ما كاين لا خشبه لا قطاعه لا سيدي زكري، من البكري للمدينة. شوف حفن كور عطي اللي ما عنده عينين. شو مطيشه تقول مقدمه على الاغتصاب، شو مطيشه كي دواور، مطيشه دواور تقولي شدوها على الاغتصاب. خوتي مقدمينها. خواتاتي، ما غندير حتى حاجة في هذا، ما كاينش الماء، هز الكاس. اوه مجهده مجهده، وراتنا شي حاجة اللي ما كاينه، الملحة. مطيشه هكا كتخنزر في بنادم، عتقوني من هاد المجرمة، عتقوني من هاد المجرمة. مع دراك مرتاح. انا مع دراك مرتاح. ياكل شي سيمانه في هاد التعلق. مع دراك مرتاح. هذا الطاور كبيرة. قلال. شو هو كرشو تقول كيسرط الدراري وحداها، كرشو تقول كيسرط الدراري. هذاك الوقفة كلها على 20000 ريال. هذا راه في القاعات كيتسربى. هذاك كيوقف ديك الشهر كامل على رجل وحده على 20000 ريال، دعيوني الله. وكاين الشهر اللي كتاكلو فيها تقول له ما عنديش. شو على حطاب على ولا كذبتي. ما كتعرف تحط، ما كتعرف. ها؟ ما قال لها تيبرد باش ما ينفخوش، باش ما ينفخوش. احنا ما حكمناش عليك تاكل منها. لانه ما حكمناش عليك تاكل دابا، نحن حكمنا عليك تاكلو دابا، ما حكمناش عليك تاكلو دابا وانت غير كطير. ما حارش بزاف حال. كيضحكوا شي ضحك قسما بالله غير مصنوع. نعيمة البدوية قال لك الميلودي. مسكينة كتفكر ايامها، عمر ديك الايام ما ترجع لك، الحقيقة. عمر ديك الايام ما ترجع لك، كوني مأكدة عمر ديك الايام ما ترجع لك. مشيتي هزك الماء وكلاك الحوت، هزك الماء وكلاك الحوت. لا لا واه يا لا لا، راه هزك الماء. وكلاك الحوت. عليكم حيت نزل عليه النعله. شوف اخوتي، راه ما كيبانش بالضبابه ديال التصوير هكا. يكذب عليكم الا جا. اوه، شهيتينا فيه. تخليو اللحم د العجل. انت ضربين اللحم د العجل، والناس تقول لهم تخليو اللحم د العجل. انت ضربين اللحم. ان شاء الله العظيم. والناس تقول لهم خليو اللحم د العجل. صعيب. ما الناس ما كيديروش بحال هذا، كيديروا حالتهم ميص. الا مشينا درنا به شكاية في المحكمه، يزيد في الصداق. يزيد. إيه، دابا كيضحكهم، دابا هذا هو الضحك. يزيد. هذا قتلنا الضحك. ما شحال غنجيب ذاك العام اللي كان. غنتعاملوا معاك، يزيد غير 5000 درهم. غير 5000 درهم، قتلنا بالضحك. تنخدموا. قتلنا بالضحك. ويلي ويلي ويلي، عرفتي جنابي تفرعوا. اوف اوف، مسخوط والله الا. عرفتي الجناب ديالنا من هنا كلشي، قتلنا بالضحك. قال لها خصني نزيدك الصداق، قالت له يبيع الموتور، زعما الموتور ديالو. الموتور دعيوني الله الا كتحيد له الوراق ديالو ملي كدابز معاه، دعيوني الله سبحانه الا هو الا كتحيد له الوراق ملي كدابز معاه. قتلتينا بالضحك، الله الا قتلتينا بالضحك. المسخوط المخلي كيعرف يضحك، كيعرف. اسير تخدم على راسك، وكا كانت فيك الانسانية وفيك الرجوله. ولادها ولاو يعرفوا يصوروا، راجلها ولا يعرف يصور، بناتها عرفوا يمونطيو. سير دير النفس في راسك وكون راجل وعندك واحد الشخصية، واحد عزه نفس، واحد عزه نفس، وسير تمشي تخدم بدراعك، وسير تخدم بدراعك وخرج النصابه ديالك. تخرج تنصب على عباد الله كي مسانسه كتنصب، كي جات نصبت عليا وراك طلقتيها باش تنصب على الرجال. بارك الله يخلف ويجعل البركه، ما عندك فين تزيد نتايا. وخلي ديك السيدة هذيك 20 كان اللي كتجيب وديك الدعم ديال بانيني باركه عليها، قاده هذيك 3 المليون اللي كتدخل ولا هذا بوحدها قاداها، وانت محشي معاها تما كي مسمار جحا، كي مسمار جحا، لان الكتاف طاحوا لك. قال لك التصاره كتعلم كلام النصارى وكلام والجلاس بزاف كيعلم قلة النفس، وانت النفس ديالك ماتت. شنو قالت؟ والله خاطي غتزعلوك. دابا فيديو طايح عليكم غالي غالي، الفيديو كله طايح ب 400 ريال ما كاملاش. عليا قالت لك كلشي كان في الثلاجة، فيها تما زعلوك ب 160 ريال 2 كيلو ديال زعلوك، وما طايشه هكا كتخرج عينيها وكتعيط اوسوكو. 4 مطيشات مخرجين عينيهم وكيعيطوا ميمتي شنو هاد الحالة ولينا فيها، شنو هاد الحالة دارت لنا هاد المجرمة. كان قسما بالله ديك مطيشه عندها نقابة تتمشي تشكي بيك وتخرج توضح. كان عندها قناة، كتسمعيني، كان عندها قناة تخرج توضح. جالسة ومفركه وحالي رجليك على كرسي والنسيب كيصور. شنو هاد الويل، وشنو هاد قلة الحياة، وشنو هاد قلة الايمان، وشنو هاد قلة الدين، وشنو ديك الجلسة ديالك وديك الحالة، ومهبط عليك الفوطات الجلايل وجالسه شلط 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 فوق الصبور فوق الطبلات ميكا. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. كي لقيتوها خوتي المقاطعة، المقاطعة الشكوى الله، المقاطعة اخوتي العزاز يفاجئها عليكم وعلى تريكتكم. هاد الويله هادي خصها المقاطعة، على ما ان شاء الله الرحمن الرحيم تمشي تغبر علينا في شي جايحه اللي تضربها في شي حبس ولا شي مصيبة. سيادها وما ليها كيهزوا الطياير وكيهزوا الطيارة كتهزهم والطياره كتنزلهم. ها هما في لاله مكة، ها هما في المدينة المنورة، ها هما في جده، وهي جالسة ما كتمشيش حتى عند جده ولادها وجده ولادها. واش هادي تمشي عند سيدنا محمد؟ واش هادي تزور سيدنا محمد؟ واش ما كتزورش حتى امها وباين راجلها؟ هادي تزور سيدنا محمد. ويلي يا ويلي يا ويلي. خوتي خواتاتي دعمونا هاد ال live، super chat، لايكات، كومونتيرات، هاد الفيديو pardon، لايكات، كومونتيرات، جزاكم الله كل خير، الله ينصر وجهكم. ودبلوا التعاليق، واللي يدخل تفرج يدير ال like هو الاول. الله يكبر بكم، وتحية للجميع، وخليكم معنا حتى ال live ان شاء الله.